هانتوما البنات، بالنسبة للطريقه، انا درت معكم مزيان. غادي نوريكم الطريقة هنا في هذه البنت هذه. كنشدو الشعر، ها هو باقي ناشف، كنبداو نبلاكيو بحال هكايا pommade. هانتوما بالنسبة للجدر ما كنوصلهاش ليه. هانتوما شوفوا شحال الفرق بين هنا وهنا. هانتوما ما كنوصلهاش في الاول، يعني واخا نخليها حتى ساعة في الشعر ما كنخافش، حيت ما كنوصلهاش للجدر البنات. كنبقى بحال هكا، هانتوما بحال هكا كنمشط وكنمشطها بحال هكا باش كتدخل معاها مزيان. ضروري نمشط، ما مشطوش البنات راه كاينين شي زغبات كيكونوا لداخل ما كيوصلهمش produit. هانتوما بالنسبة للطياح، راه حيت انا ما تنوصلهاش الجدر. علاش بنادم كيبقى يقول لك راه كطيح، راه خطيره، راه هادي راه خطيرة على حساب اللي غتصايبها، اللي ما كتعرفش ليها. اما انا راه كنعرف ليها، تعطاتني في ايديا سبحان الله العظيم. هانتوما بحال هكا غنبقاو بحال هكا الشعر كامل، نبقاو بحال هكا. من بعد غنجمعوه وغنخلوه واحد الساعة الا ربع ولا نص ساعه، ومن بعد ملي غنساليو غنوريكم ثاني الطريقة باش غنخدمها، وغادي تتبعوا الطريقة ان شاء الله. يلا.